تعرفوا إننا كلنا بنستخدم اختراعها اللي من 1000 سنة وزيادة لحد الآن؟ وإن اختراعها ده وأنا بكلمكم دلوقتي هتلاقوه في جيبي وجيبك وجيبك. طيب تعرفوا إنها من 1000 سنة كانت أول عالمة فضاء مسلمة؟ طب هي مين وإيه الكلام ده؟ وهل من 1000 سنة كان في علماء فضاء؟ طيب تعرفوا إن كل ده وأكتر هنقوله في حلقتنا النهاردة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد حسين وحلقة جديدة من فيها حاجة حلوة، ورجعنا لكم بحلقات رمضان بس بعد رمضان، والمسابقة الرمضانية اللي مش رمضانية. والله دي مش فزورة، واللي عاوز يعرف معنى اللي بقوله ده يرجع للشورت فيديو اللي اسمه ايه الخطة وايه سبب تعديلها وايه اللي جاي بعد رمضان. مش عارف والله، تحسوا ان اسم الشورت فيديو اطول من الفيديو نفسه. عموما هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. وعلشان ما نضيعش وقت نبدأ مع الجزء الأول من الحلقة، واللي عنوانه هو إحياء سنة مهجورة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم. وسنتنا النهاردة كتير ما بيعملهاش بالرغم إنها سهلة جدا، وهي سنة دعاء الاستفتاح في الصلاة. يعني بعد ما نكبر تكبيرة الإحرام نقول إيه قبل الفاتحة أو قبل ما نقرأ الفاتحة. يعني إيه ده؟ هو في حاجة نقولها قبل ما نقرأ الفاتحة؟ يعني مش على طول الله أكبر والفاتحة وسورة صغيرة وننجز ونخلص بقى؟ لا يا معلم، أنا أقول لك بقى إن الرسول صلى الله عليه وسلم كان بعد ما بيكبر بيدعي في سره دعاء بسيط، وبعد كده بيبدأ في قراءة سورة الفاتحة. عموما في أدعية كتير لاستفتاح الصلاة، هنقول منها دعاء واحد وهو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وورد أدعية كتيرة تانية كتيرة قوي، عايزكم في الكومنتات تكتبوا لي أدعية تانية من أدعية الاستفتاح علشان كلنا نستفيد. نيجي بقى على الجزء الثاني من الحلقة، وهي مش عن عالم مسلم، لا، عن عالمة مسلمة من أكتر من 1000 سنة. إيه ده؟ مش الإسلام بقى منع البنت إنها تتعلم وإنها تخرج من بيتها خالص؟ خدعوك فقالوا. بالعكس، يعني كان في نساء فقيهات ونساء عالمات، وده اللي بيعرفنا إن مكانة النساء في الإسلام مكانة عالية جدا جدا. هن جواهر. إحنا الرجالة، وأقصد الرجالة مش الذكور، الرجالة هي اللي بتحافظ على الجواهر اللي عندها، يعني في إطار شرع ربنا سبحانه وتعالى، لا إفراط ولا تفريط. نيجي بقى لبطلة حلقتنا النهاردة، اللي لولاها ولولا اختراعها اللي من 1000 سنة كنا تهنا ولا رحنا ولا جينا. وحتى ما كنتش يا صديقي هتعرف تدخل البيت متأخر وانت راجع بعد القعدة مع أصحابك، أصحابك، وراجع بقى في الضلمة في نصاص الليالي وبتتسحب من غير ما المدام تصحى وتظبطك. حتى شوفوا كده، الاتجاه مباشرة نحو المطبخ، بعد 150 صحنا الاتجاه مباشرة نحو الحمام، بعد الحمام الاتجاه مباشرة نحو الصالون، عند الصالون الاتجاه مباشرة نحو التلفزيون، بعد 53 فيلما الاتجاه مباشرة نحو غرفة النوم. لقد وصلت إلى وجهتك. أحلاما سعيدة. معانا النهاردة العالمة المسلمة مريم الإسطرلابية. أخاف قوي حد تعدي عليه كلمة الإسطرلابية ويمسكني ويقول لي جبت اسم مريم ده منين؟ مريم ده اسمها، والإسطرلابية على اسم أهم اختراع خدته بسيط جدا، وطورته وكبرته وصغرته، واستفاد بيه العلماء وأهلي وحبايبي والمجتمع والناس. طيب استفادوا بيه إزاي؟ وإيه حكاية إنه في جيبي وجيبك وجيبك؟ اصبروا على رزقكم شوية. وعلشان الكلام يوضح أكتر تعالوا بينا بقى على آلة الزمن ونرجع ورا للقرن العاشر الميلادي، يعني من أكتر من 1000 سنة، ونظبط الGPS كويس علشان نروح على حلب في سوريا، في بيت عالم الجغرافيا والفلك اللي اسمه هوشيار الجيلي، واللي كان في وقتها من أكبر علماء الفلك، وليه كتب زي مثلا كتاب رسالة دلالات الكواكب، وهو كان ليه كتب تانية كتيرة في الفلك والرياضيات. العالم ده بقى وعالم الفلك ده يبقى أبو الطفلة مريم، واللي هتبقى بعد كده العالمة مريم، وهي طفلة كانت يعني دايما شايفة أبوها مشغول بدراسة النجوم وحركتها، وتتفتح عيون مريم الطفلة الصغيرة على معمل الجغرافيا والنجوم والفلك اللي أبوها عامله في البيت، وتنبهر الطفلة مريم بالأشكال اللي يعني هي أساسا مش فاهماها، وياخدها الفضول لجهاز شكله غريب، تسأل أبوها عليه فيقول لها ده اسمه الإسطرلاب. وطبعا الكلمة غريبة شوية، وزي ما حضراتكم استغربتوا الكلمة برضو الطفلة مريم استغربتها، يعني ايه استرلاب يعني؟
وسالت ابوها يا ابويا او يا والدي يعني ايه استرلاب؟ ويقول لها ابوها ده جهاز اخترعه عالم اسمه ابراهيم ابن حبيب الفزاري، وهو عباره عن قرص دائري بيمثل السماء وفيه اسهم بتشير لاتجاه الشمال، وموجود بس عند الناس الاغنياء او علماء الفلك اللي بيعرفوا بيه اوقات الصلاه. وكمان كانت فايدته انه بيساعد رحلات التجاره اللي ماشيه في الصحراء او الملاحين في البحر اللي قاعدين او بيسافروا على السفن انهم يعرفوا الاتجاهات. وعلشان اقرب لكم الصوره، الاسترلاب ده زي الساعه والبوصله زمان او الكمبيوتر والموبايل في وقتنا الحالي. ويقول لها ابوها يعني بالرغم من ان الاسترلاب ده مبسط جدا ودقته ضعيفه قوي، الا انه زي ما احنا بنقول يعني احسن من ما فيش. ويفضل شكل الاسترلاب المبسط ده ووظيفته شغله بال وتفكير الطفله مريم، وفضولها يزيد جدا ويخليها تطلب من ابوها انه يعلمها ويفهمها الاشكال دي وحركاتها وحركات النجوم والكواكب. وطبعا يضحك ابوها ازاي طفله بسنها عاوزه تعرف علوم الفلك اللي محتاجه دراسه ومذاكره في الرياضيات والفيزياء والفلك وحسابات كتيره قوي. ولكن الطفله مريم بكل اصرار تاكد لابوها انها زي ما احنا بنقول كده قدها وقدود. وبالمناسبه علم الفلك يعني هو في وقتنا الحالي بنقول عليه علم الفضاء، يعني ممكن نقول ان مريم عاوزه تبقى اول عالمه فضاء في العالم كله. ولما يلاقي ابوها عندها الاصرار ده كله يبدا بالفعل يعلمها بقى الرياضيات من جبر وهندسه وحساب مثلثات، وكمان يعلمها الفيزياء والجغرافيا. في الوقت ده كان الحاكم هو الخليفه سيف الدوله الحمداني، اللي كان بيحب العلم ومهتم جدا جدا بالعلم والعلماء، ويعمل لهم في قصره معامل وقاعات لعلماء الفيزياء والكيمياء والرياضيات والفضاء، وبيصرف عليهم وعلى تجاربهم. وكان من ضمنهم طبعا ابو مريم، واللي في يوم بيحكي للخليفه عن بنته مريم اللي بتحب علوم الفضاء والرياضيات والفيزياء والجغرافيا. ويقرر الخليفه سيف الدوله الحمداني انه يضم مريم للعلماء في قصره تتعلم من ابوها ومن العلماء التانيين. وبالفعل تدخل مريم لقصر الخليفه وتتعلم على ايدين ابوها وعلى ايدين علماء العصر العباسي علوم الفضاء وحركه النجوم والكواكب ومواقع النجوم، وكمان علم الجغرافيا وشكل الارض والجبال والهضاب والسهول، وتتعلم الرياضيات والمعادلات الحسابيه، لدرجه انها وصلت انها كانت بتحل المعادلات اللي كان العلماء بيجمعوا انها ملهاش حل ابدا. وتعلمت الفيزياء وعلم الحركه والدوران. مش قلت لكم قبل كده في الشورت فيديو اللي كان تمهيد لحلقات رمضان اننا كان عندنا علماء مسلمين كبار قوي ومهمين، وده السبب الرئيسي ان انا اعمل حلقات عن علماء المسلمين. نرجع لمريم اللي تقرر انها تطلع كل شغفها في تطوير الاسترلاب وتحوله من استرلاب مبسط دقته ضعيفة جدا لحاجة تانية خالص. وتبدأ مريم تاخد الاسترلاب المبسط ده وتدرسه كويس قوي قوي قوي، وبعد كده تبدأ في عمل استرلاب خاص بيها وتعمله على شكل كرة، ورسمت السماء على الكرة دي وحطت عليها مواقع النجوم والكواكب بحسابات دقيقة جدا جدا وبالمعادلات الرياضية واتجاهات الشمال والجنوب والشرق والغرب، وقدرت تحدد مكان ودورة القمر ودورة الشمس في أي وقت هي عايزاه. وكل ده من غير بقى لا آلات حاسبة ولا كمبيوتر، كل ده من 1000 سنة. مريم الاسترلابية باختراعها ده حددت أوقات خسوف وخسوف الشمس والقمر والنجوم والكواكب، ودي فايدة كبيرة للعلماء اللي بيدرسوا علم الفضاء. لكن فايدة الاسترلاب ما كانتش بس محصورة للعلماء اللي زيها، لا دي كانت فايدة الاسترلاب فايدة للناس كلها، في تحديد بقى مواقيت الصلاة وبداية ونهاية الشهور العربية، وكمان تحديد أوقات الإفطار في رمضان والسحور. وأكتر من كده لما اتسعت الدولة الإسلامية بسبب الفتوحات الإسلامية ووصل الإسلام للصين وأوروبا وآسيا، كان استرلاب مريم هو اللي بيحدد القبلة واتجاه مكة المكرمة في الصين والهند وكل البلاد الإسلامية بدقة كبيرة جدا جدا. وبالاسترلاب ده قدرت مريم انها تحدد اتجاه اي مكان سواء في الصحراء او في البحر. مريم بنت كشيار اللي اتعرفت بمريم الاسترلابية اخترعت اختراعات فضائية كتيرة، لكن اتسمت مريم الاسترلابية لان تطويرها للاسترلاب المبسط ابو دقة ضعيفة واختراعها استرلاب معقد عمل نقلة نوعية كبيرة جدا جدا في عصرها امتدت لحد الآن. وزي ما كنت بقول لكم في بداية الحلقة انها طورته وكبرته وصغرته، وده اللي قصدت بيه انها عملت نقلة نوعية كبيرة جدا في عصرها امتدت لحد دلوقتي، في انها بتطويرها للاسترلاب ده عملت منه استرلاب كبير بحجم الغرفة
وده طبعا كان في قصر الخليفة، وبدأت تعمل منه أحجام صغيرة تتحط في بيوت الناس علشان يعرفوا بيها اتجاه القبلة ومواقيت الصلاة. وعملت من الاستراب المعقد أحجام صغيرة تتمسك بالإيد علشان ياخدها التجار والناس في سفريتهم في الصحراء، علشان يعرفوا منه بالضبط اتجاه الأماكن اللي عاوزينها وعاوزين يروحوها. وكان بياخدها كمان البحارة والملاحين علشان يقدروا يسافروا في البحر، اللي طبعا انتوا عارفين البحر اللي ملوش نهاية ده، ويعرفوا الاتجاهات والأماكن اللي مسافرين ليها والموانئ اللي لازم يعدوا عليها. وفضل الاسترلاب بتاع مريم ده أكتر من 900 سنة مستخدم، وهو اللي ادى فكرة الأقمار الصناعية الساتلايت للعلماء الأجانب، واستفادوا من الاسترلاب المعقد بتاع مريم الاسترلابية في التحديد الدقيق للنجوم والكواكب ومساراتها، وحطوا لها الإحداثيات، واللي منه جت فكرة الجي بي اس، واللي علماء الغرب يعني استغلوا استرلاب مريم اللي حددت بيه الاتجاهات للطرق البرية والبحرية، وربطوه بالأقمار الصناعية، وطلعوا لنا الجي بي اس اللي بنستخدمه في موبايلاتنا اللي في جيبي وجيبك وجيبك، واللي كان الفضل في اختراعه للعالمة المسلمة مريم الاسترلابية. خلصت حلقتنا عن أول عالمة فضاء مسلمة مريم الاسترلابية، اللي ليها الفضل على علماء الجغرافيا والرياضيات وعلماء الفضاء الغرب وعلى الناس عموما في اختراع الجي بي اس. ويلا بينا ناخد آلة الزمن ونظبط الجي بي اس ونرجع بيه على مدينة العين علشان نعرف سؤال المسابقة اللي مش رمضانية. وبما اننا بنتكلم عن عالمة متخصصة بالفلك والرياضيات والجغرافيا، وساعدتنا نمشي في الطرق وفي البحر حتى في الصحراء ونعدي الجبال بالجي بي اس، فسؤال حلقة النهاردة اللي زي ما اتفقنا هيكون من القرآن الكريم. السؤال بيقول: ما هي الاتجاهات التي ذكرت في القرآن الكريم مع ذكر الآية؟ خلصنا حلقتنا، واستنوني في الحلقة الجاية وعالم أو عالمة مسلمة هنتكلم عنه. وما تنسوش إن حياتنا فيها حاجة حلوة.